السلام عليكم، ياكم دايرين خويا؟ رسلوا واحد des vidéos، قالوا لي بياف مع هذاك بناوي الوزير، ايوا دخل في هذاك فزوين حافظ طهاجي. يا جماعة جماعة جماعة، اختيكم اختيكم، قسم بالله اختيكم، هادو كاع des Algérois. هادي مصالح، راهم يدابزو على مصالح، يضربوا على مصالح. كل واحد كاين العسل والدهان، كل واحد هنايا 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 ما بغاش يطلقها، فاهمني ولا؟ هادو كاع مصالح هادو. ما تدخلش مع فزوين، فزوين شي كاين فزوين، كاين رئيس فيدرالية تاع رياضة تاع cycliste، فاهمني؟ هادو كاع عندهم مصالح كاع. هذا دراجي شكون اللي جابه؟ جابه général، كان لاعب تليفون والله بتليفون. ها وعدي هذاك قالوا ما انا جاني تليفون، قالوا لي دياه درته. هادو مصالح، هادو مصالح، ما تسمعوش يا ما تسمعوش. حافظ دراجي مين؟ Algérois. بن شيخ Algérois، فزوين Algérois، بناوي Algérois، هذا بياف Algérois، او كاع des Algérois مدابزين بعضهم بعض. ما تفهمش صاحبي، ما تفهمش. l'Algérie قارة فيها 42 مليون الله اكثر، يحكموا فيها شاش ديما من العاصمة، شاش ديما من العاصمة يحكموا فيها، ومدخلينكم باللي انا عندي الحق، هذا باطل، هذا فاسد، يا كاع مفسدين، يا قسما بالله لا كاع مفسدين. انا لو كان جا عندي الحكم يا هادو كاع ندخلهم بالحبس، فاهمين ولا؟ يعني بزوين بيا غادي يقول لك منا يا كاع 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 des Algérois، وكاع كالين العسل العسل ما بالدهان، فاهمني؟ ايوا مقادمينكم قنوات التوحم، قنوات تاع les Algérois، صحفيين les Algérois، فاهمني؟ هي متحكمين، مسيطرين مسيطرين متحكمين. والمشاهد جا كسموه الطبقة الثانية ولا الشعب الثاني ولا الدرجة الثانية هو اللي يتفرج، يعني ايوا تبع في فزوي شا قال وهذاك شا قال، كاع كاع خيان كاع، قسما بالله هادو كاع des salopards. واني والله لاني شوف اقسم لكم بالله، لو كان الله تعالى، استغفر الله يا ربي، لو كان الله تعالى ينزل نبي ياخو، نبي ياخو في العاصمة، قسما بالله ما نامن به. نعرفها بلي يجي، نعرفها بلي غادي يخمم كيما حافظ دراجي ولا كيما فزوين ولا كيما بن شيخ. قسما بالله يجي نبي، نبي يجي نبي ياخو ويقول لهم بلي استغفر الله يا ربي، انا كنت بكري، انا كنت بكري. فاهمني؟ ما تدخلوش جماعة، ما تدخلوا l'Algérie فيها 42 مليون، فاهم؟ انا عمري ما شفت انا محلل جاي بالصحراء ولا محلل جاي من الشرق ولا من الغرب ولا ايه، هما مقادبين مس يا سيطروا على الرياضة والاعلام وعلى كل شيء، سيطروا عليه صاي. هذا هو القماش، دي ولا خلي، ما تجي حتى مع واحد، فاهمني؟ دير في راسك بلي هادو كاع des salopards، كاع des salopards، ما تامن لا في فزوين لا في هذا لا في هذا، كاع des salopards، وكاع كذبوا وكاع قالوا بابا. حافظ دراجي شكون اللي جابه؟ جابه général، قسما بالله جابه général، فهمني؟ général تليفون الو oui وهاديو نقله، ايوا ولا يتحكم، ويتحكم في la FAF، ويتحكم في كرة القدم، ويتحكم منا يتحكم منا. اقسم لكم بالله، قسما بالله، يا هاد الشر ديما تاع العاصمة، ماشي الشعب، حاشا الشعب، الشر ديما تاع العاصمة هادو اللي متحكمين، قسما بالله لا اكبر عنصريين، اكبر عنصريين. كانوا الاولى يشهدوا بهذاك ماجر جاب Champions League، la Coupe d'Algérie، la Coupe d'Afrique، جا محرز جاب champion منا، champion منا، الشامي ديالو قال لك نروحوا لالماس. هذا لالماس هذا انا راني نتبع فيه في les vidéos تاعه، قسما بالله يا جماعة كيما قال لك خزانه وتجري، يا ما داير والو، يا انا شتها ما كان والو مسكين. احسن لقطة اني دايركم هذا الفيديو داك تستغلوا فيديو تاع الالماس، احسن لقطة دير passe، هذا ما كان وديرنا احسن منه. كنا صغار كنا نسمعوا هذاك تاع الامسيه، هذاك بطروني، هذاك كنا نبغوا بطروني. دقيقة التالية منا بطروني هضروا معاه ويعرف بلي كاع الجزائر راهم يسمعوا فيه. ماجر ولا عصاد؟ قال لهم في زوج. هيا كون قال لهم ماجر ولا بلومي، يقول لهم ماجر. عنصريين، قسم بالله عنصريين عنصريين. ما تسمعوا لهمش، ما تسمعوا لهمش هادو الشرديمه، ما تسمعوا لهمش. شوف، الغالب هو الغالب، هو ال vrai salopard، والخاسر deux fois salopard. قسما بالله ما تسمعوا لهمش يا ناس، ما تسمعوا لهمش. الجزائر كبيره، الجزائر قارة قاره، فاهمني؟ تخليهم قاعد يلعب لك على ال moral ولا منا ولا. اصلا قنوات تاعهم، صحفيين تاعهم. ولا راني نكذب؟ تبعوا هاد الحصة تاع الشروق، واحد صحفي جاب بن شيخ، اسمعوا شا يقول له. قال احسن لاعب في كل الاوقات بن شيخ ولا ماجر؟ الجزائر ولدتي ماجر وبن شيخ. ما قال له بلومي، ما قال له محرز، ما قال له خاص. علاش؟ هذاك السيد، هذاك الصحفي، مين بغى يجيه هذا بن شيخ قال له ما تبقاش تجبد بلومي وما تبقاش تجبد محرز. قال له ما تجبدهمش، جبد لي هادو زوج وانا نقول لك الالماس، فاهمني؟ كاع الشاش دايما، قسما بالله الشاش دايما. قلت لك نبي نبي يا خو، ينزل عليهم نبي يا خو وتحصل معاه، فاهمني؟ ما يعني يا اختيكم اختيكم الهدف زوين، اختيكم هدف زوين. كان رئيس فيدراليه، ما كاع ما من حكمت عليه العداله، ها يجبد فيها ال dossier هذا، يجبد فيها اشكال. قلت لكم هادو كاينه دولة داخل دوله، قسما بالله دولة عاصمة داخله في الجزائر. تسمى الجزائر هي العاصمة والعاصمه هي الجزائر، تبغي ولا تكره، فاهمني؟ اقعد انت يا المشاهد، اقعد تتفرج واقعد تسمع. هذا ما كان. ما عندكش الحق تزيد تتلقى، ما عندكش الحق تزيد تحكي، ما عندكش الحق تزيد تهدر، ما عندكش الحق، ما عندكش، فاهمني؟ parce que هذاك الميكرو هذاك ما غاديش يعطوه لك الكلمه، ما يعطوها لكش الكلمه، يعطوها ليهم هما، وهما اللي يجاوبوا، هما يسالوا، هما يجاوبوا، هما منا. يقول تتفرج وتقول اوه هذا عنده الحق، لا هذا منا، هذا escroc، يا كاع des escrocs، يا كاع des salopards، فهمتني خويا؟ كاع des salopards، كاع اللي راه يفوت في الاذاعة كاع des salopards، فهمني خويا؟ هذه نعطيها لك صاحبي الا بغيت باغي تعرف شكاين، فاهمني ولا؟ هيا اسمع هذا العنصريه تاعهم. اسمع هذا اللاعب تاع لمسيه شي يقول، بالشيخ شي يقول، ريح ايوا تغل. تروح لل commissariat تشكي، يقول لك ريح ريح. تروح تخرج كارت زيادة تريح. تروح عند الطبيب تريح، تقول لامك اعطيني ناكل تقول لك ريح. في سوق الطيارة مريح، اللي يعبد الله تعالى مريح. رضا. ثانية كاع ما نزيدكش، تدخل حاشا بيت الخالة تريح تريح. تروح لل commissariat تشكي. لكل الاوقات الالماس الله يرحمه، ماجر، رابح ماجر اللي كان ثاني يلعب معاك، ومصطفى دحلب. نو، احسن الالماس. بدون منازع. الله يرحمه. ماجر عصاد، ماجر عصاد في زوج، ماجر عصاد، ماجر عصاد في زوج. ما تقدرش، لا ما تقدرش، ما نقدرش نقول لك انا واحد، في زوج ملاح. ماجر عصاد ولا الالماس؟ لا، الالماس. الالماس ولا فرقاني؟ الالماس. الالماس ولا علي بن شيخ؟ الالماس. الالماس ولا بلومي؟ الالماس. الالماس ولا مقني؟ الالماس. الالماس ولا بلايلي؟ الالماس. الالماس ولا سليماني؟ الالماس. الالماس ولا محرز؟ الالماس. تروح لل commissariat تشكي، يقول لك ريح ريح. تروح تخرج كارت زيادة تريح. تروح عند الطبيب تريح، تقول لامك اعطيني ناكل تقول لك ريح. في سوق الطيارة مريح، اللي يعبد الله تعالى مريح. رضا. ثانية كاع ما نزيدكش، تدخل حاشا بيت الخالة تريح تريح. تروح لل commissariat تشكي.